كيبدا الفيلم مع هاد العائلة الصغيرة في قارب وسط البحر، الجو زوين والضحك والنشاط. توم وولدو كيصيدو الحوت، مرتو جوليا هبطت تعوم. شوية كتحس بشي حاجة كتجرها للقاع، بقات كتغوت. سمعها توم، قطع السبب ديال الصنارة، حرك القارب تلاح يجبدها. اللي طلعوا للقارب بدات كتعاود ليهم اللي شي حاجة ماشي عادية اللي شداتها. جا الليل، وفداك الليلة كاين عيد ميلاد ولدهم بيل، بداو كيحتفلوا ضاحكين ناشطين. كاسي صونا ليه الزوال ديالها، مشات تهضر معاه. كما قال لي احنا عندنا هنا واحد الجو كيخلع، البراق والرعد ماشي عاديين. شوية تقطع الخط، جات عاودت ليهم وبقاو حايرين وما مجمعين، كيسمعوا شي اصوات غريبة في البحر. ملي خرجوا كنلقاو بزاف ديال الحوت الازرق، واحد الحوتة قاصت ليهم المحرك، نزل طوم باش يصلحها، جرحاتو شي حاجة من كتفو. ملي طلع بدات مرتو كتعالجو، ناضو بغاو يمشيو بحالهم، لقاو القارب معطل، اتصالات حتى هي معطلة. شوية كيشوفو شي ضوء هابط من السما، اللي قربوا يشوفوا لقاوها أقمار اصطناعية طاحت. فجأة البحر كيقلب وجهه، وعاصفة كتقول لك مرحبا بك في الجحيم. رمشة عين الجو تبدل، السمك حالت، الريح بدات كتصفر بحال اللي كتعيط لشي حد. العاصفة كانت قوية لدرجة أن القارب اللي كان كيبان فخم ولا كيبان بحال قشرة اللوز وسط السطل. واحد الموجة جاية ما هي من الجنة ما هي من النار، قلبت اليوم القارب، وهنا بدات الروينة الحقيقية. لقى راسو كيحفر في الماء باش يلقى مرتو وولادو. مرتو ترعفات والتيتيزا سخفات، وسط التخربيق والظلام كاملين فقدوا الوعي. ملي فاقوا طلع النهار، هنا كانت الصدمة، لقاو البحر اختفى، مبقات حتى نقطة ديال الماء، والقارب في واحد الجبل عالي. قالوا ويلي فين مشى البحر، واش غنديرو دابا؟ لا تليفون لا والو. تيتيزا بقات كتبكي حيت توحشات صحابها. هي هاديك. طوم بقى كيحاول يتصل بالراديو، حتى جاوبو واحد خونا سميتو ناو شينوي، كان في واحد المركبة استكشافية صينية. قال لي راه البحر غادي يرجع، ولكن غادي تكون موجة عليا بزاف. بداو كيراقبوه باش ينقذوهم. قال لهم المركبة كتساع غير جوج ديال الناس. قال لي نقد ليا غير الدراري. قال لي صافي جيبهم، وعطى الاحداثيات. هما كيجمعوا الماكلة وداكشي اللي غيحتاجو، كيبان ليهم واحد خونا جاي هو والكلب ديالو، باين على عطشان شحفان. وطوم مسكين شاد القرعة ديال الماء ومشى يعشقو، اللي زعبلها بالماء ضرب طوم بديك القرعة لوجهو، وخشى ليه داك العكاز في كرشو حتى مات. ومرتو كتشوف جرا وراها حتى هي بغا يقتلها، هربت للقارب وسدت عليه. بدا كيهرس الباب حتى دخل، وهي خبات ولادها، خرجت لواحد الثقبة، شدها الكلب ديالو قتلاتو. صاحبنا زاد كعا عليها مزيان، رجعت دخلت للقارب هو يشدها قجها مزيان، وهي تيري فيه بنتها بالفردي ديال الشعال. هنا هزو سكانهم وهربوا، مع خرجوا هو تبعهم. القارب تفرقع، بقاو غاديين الجبال والصخر اللي عمرو كان تما البحر. وصلوا لهنا ارتاحوا شوية وكملوا الطريق. شوية كيبان لهم صاحبنا مازال تبعهم. وصلوا لواحد الجبال البرهشيه ليهم، واخا هكاك داروا فيه النفس وكملوا الطريق حتى وصلوا لواحد الطيارة مهجورة، دخلوا يدوزوا الليلة فيها. تيتيزا خرجت دير بيبي، هو صاحبنا يشتاق عليها، وتات خرجت جوليا قتلاتو ورجعوا كملوا النعاس. اللي طلع النهار رجعوا كيلقاو صاحبنا شي حاجة كلاتو ودخل لهم الشيك. المهم كملوا الطريق، تسالى ليهم الماء والجو سخون والشمس كطنطن. بداو يجمعوا شي كراسة باش يديروا الظل ويباتوا تما. وهما ناعسين جوليا كتسمع شي اصوات، تخرج كتلقى الفيضان ديال المخلوقات البحرية. رجعت كتجري فيقات ولادها، ما كاين غير علق آليس ابراهيم. بقاو كيجريو حتى وصلوا عند شي وحدين كيفتشوا واحد الحاويات، ما بغاوش يدخلوهم. كيطلعوا فوق واحد الحاويه وديك المخلوقات دخلوا على هادوك الناس قتلوهم كاملين. فاش طلع النهار صبحت العجاج وديك المخلوقات اختفت، ولكن لقاو الماء والسلاح باش يكملوا الطريق. سلحوا مزيان. جوليا هضرات معانا داك الشينوي، قالت ليه شحال ديال الوقت باش يرجع للبحر. قال ليها شي ساعات قليله. قالت لي ما عرفناش اين اتجاه نمشيو. هو يطلق واحد الشعلة في السما، تما شافوه بقاو قاصدين داك الاتجاه. وصلوا لواحد البلاصة بقى الحجر كيطيح عليهم، تما تقسموا. جوليا بقات في جهة ولادها في الجهة الاخرى، ما عندها حتى طريق اخرى منين تدوز. قالت لبنتها خودي خوك وسيري، ولكن ما بغاوش يمشيو بلا بيها. قنعاتهم قالت لهم انا غادا نتبعكم غير سيروا. هما مشاو، وملي وصلوا من عند داك الشينوي لقاوها كيموت. رجعت كاتي باش تجيب امها، حيت لقات ليها بلاصة هاديك خونا ما تخلى ليها بلاصة خاوية. مع بقاو غاديين غادي يوصلوا للمركبه، هجمت عليهم مخلوقات من كل جهة. دخلوا للمركبه كتبان ليهم الموجه جاية كتزغرت، ضربتهم. ما بقاو كيتقلبوا تحت الماء فقدوا الوعي ديالهم. فاش فاقوا خرجوا من المركبة كيلقاو راسهم في واحد الشاطئ ديال شي مدينة مدمرة. وهنا كيسالي الفيلم ديالنا اللي سميتو البقاء حي. كان معكم محسن، وما تنساوش دعمونا بلايك واشتراك وشكرا.